اي واحد تيتمنى يلعب هذه المقابلة. حنا كمجموعة هنايا كل عارف المسؤولية اللي عليه، اللي دخل غادي يعطي كل ما عنده. كما كيعرف الجميع متعطشين الالقاب، متعطشين الفرحة للشعب المغربي. نتمناو ان شاء الله اننا نجيراو هذا الماتش هذا بهذاك كاين هذاك الحافز كبير، وهذا نتمناو ان شاء الله اننا نجيريوه وان شاء الله نتاهلوا ان شاء الله. les détails اللي كيبانوا لك غيديروا الفرق في هذا الماتش؟ خدمنا على جميع les détails، نقاط القوة، نقاط الضعف ديال الخصم. بقاتنا هاد ال dernière séance اليوم غنخدموا على petits détails اللي غادي تحسم المقابلة ان شاء الله. رسالتك للجماهير المغربية سفيان؟ والرسالة ديالي كنبغيو نشكرهم على الدعم ديالهم، نتمناو ان شاء الله نفرحهم ان شاء الله. جاي صعيب سهل بالنسبة لكم؟ هي جميع المباريات ما كتكونش سهلة، وحنايا وجدنا المباراة كيف جميع المباريات. S'il te plaît monsieur، monsieur s'il te plaît، c'est pas une façon. حنا وجدنا المباراة كيف جميع المباريات، وان شاء الله ننتصروا على فريق نيجيريا ان شاء الله باذن الله. واهم حاجة نطلبوا من الجمهور يساندنا كيف ساندنا في اخر مباراة اليوم ان شاء الله، وشكرا. كيفاش كانت النصائح ديال وليد الركراكي؟ حنا كانت كيف ديما كيشجعنا، كيهضر معنا، شجعنا وهضر معنا وورانا نقاط الضعف ونقاط القوة اللي عندهم، وتنتمناو يكون خير ان شاء الله. رسالة للجماهير المغربية؟ كنشكرهم على اخر ماتش. اخرى ما بغيتش تخرج ليها بالعربية. لا دابا كنقدر نهضر معكم بالعربية mais باش الرسالة ديالك غير للجماهير المغربية؟ يشجعونا ويعاونونا. خرجت. ولكن احسن ما نقول لك جوج كلمات نطولها بالسبلانيه. ان شاء الله كنتسناو. My English is so bad, sorry والله. Eh? How are you ready about tomorrow's game? Good. Sorry.